السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا سعاد ودي قناتي. لو أول مرة تشوفوني وعجبكم محتوى فيديوهاتي حطي لايك واشتركي في القناة وفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكوا كل جديد بقدمه. لو عجبك الفيديو ده وإن شاء الله هيعجبك يا ريت يا ريت يا ريت تشيريه لكل أصحابك لأنه مفيد جدا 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 وهيفيد ناس كتير، فيا ريت تكوني سبب في إفادة أي حد غيرك. شاركيه ازاي؟ عندنا تحت الفيديو مكتوب كلمة مشاركة بعد اللايك والديسلايك وبعديها كلمة مشاركة، هتدوسي عليها هيطلع لك ان انت ممكن تشاركيها على الفيس او على الماسنجر او على الواتس، في اي حاجة هتختاريها. اهم حاجة تفيدي غيرك بالفيديو ده. خلاص، هنتكلم النهارده عن الغسالة الاوتوماتيك. الغسالة الاوتوماتيك والنظافة بتاعتها وازاي احافظ عليها تفضل عندي اكبر مدة ممكنة من غير ما تبوظ لا قدر الله او يجرى لها اي حاجة. الغسالة زيها زي اي اداة كهربية عندنا او زيها زي البوتاجاز، لازم لما تستخدميه لازم تنضفيه بعدها على طول. ففي حاجات انا بعملها حاجات شهرية وفي حاجات اسبوعية وفي حاجات كل دورة غسيل عندي لازم اعملها. خلاص، النهارده هعمل معاكم كل الحاجات دي وهقول لكم الحاجات دي بعملها كل قد ايه. الكفر ده طبعا بيتشال، اول حاجه بشيله واغسله. ده برضو بيحصل كل شهر او كل شهرين. خلاص، الكفر كل ما بحس ان هو خلاص اتطرب او اتبهدل فبشيله بغسله. دي اول حاجه. تاني حاجه الدرج اللي انا شلته قدامكم ده، شفتوا طبعا تكلسات بتاعه الاريال والحاجات دي كلها برضو بشيله كل شهر. تاني حاجة الكفر الجوان بتاع الغسالة ده هتلاقوا فيه تراكمات وتراب وأوساخ وحاجات عزكم الله كتيرة جدا من بواقي كل غسلة والتانية. شايفين ده انا بعمله كل غسله، بس انا سايباها المره دي سبته كذا يوم او كذا غسله ما عملتهاش عشان يبقى بالمنظر ده، عشان اوريه لكم، عشان اقول لكم ان ده ممكن يحصل له لو انتوا اهملتوه. طبعا التراب ده انا بقالي اسبوع ما عملتش في الغساله دي اي حاجه، ما جيتش ناحيتها غير ان انا بحط الغسيل وبشيل الغسيل بس علشان اعمل لكم الفيديو ده وتستفادوا منه. بعد كده عندي الفلتر ده بيبقى في الغساله من تحت خالص. كل غساله طبعا ونوعها، بس الفلتر ده لازم برضو يتفك عندي كل شهر. كل شهر لازم يتفك عندي، بيبقى متراكم فيه اي حاجه بقى، ممكن لو زرار مكسور، لو دبابيس، لو اي حاجه بتبقى موجوده في الجيوب، لو مناديل او اي حاجه بتبقى متراكمه كلها في الفلتر ده. بس انا طبعا عشان انا بعمله على طول على طول فما فيهوش حاجه وقاعد نضيف زي الفل. لو انت ما عملتوش بقى خالص، فانا اعرف الناس ما عملتوش اصلا، ما شريتوش اصلا من الغساله من بعد ما جابتها، هتلاقي اسود اسود بمعنى الكلمه. فالحاجات دي كلها بتعمل روايح وحشه في الغسيل، مهما تحطي دوني، مهما تحطي معطرات، مهما تحطي اي حاجه، كل الحاجات دي بتسبب ان الغسيل يبقى ريحته مش كويسه. خلاص، بس بعد كده باخد الحاجات دي كلها بقى بغسلها على الحوض عندي الدرج، وبغسل الفلتر ده كويس جدا. وطبعا شايفين بواقي التكلسات، انا كنت بستعمل مسحوق بودر، بس بطلته عشان لقيته برضو بيبوظ لي الادراج بتاعتي، لان الغساله دي تاني غساله بعد ما اتجوزت. انا كان عندي غساله قبل كده قعدت معايا حوالي 12 سنه، فخلاص بقى عمرها الافتراضي انتهى، فجبت الغساله دي بقى لها تقريبا عندي سنه او سنه وشهرين بالظبط، فمحافظه عليها بقى بقدر الامكان عشان ما يحصلهاش اي حاجه. خلاص، بغسل الحاجات دي كلها بالفرشه الاسنان طبعا، عشان فرشه الاسنان بتوصل للحتت الضيقه. بتحاولي تنضفيها كلها من كل الحتت عشان ما يبقاش فيها اي بواقي. شايفين بواقي البودر عامله ازاي؟ لان انا بستعمل شويه بستعمل ده وشويه بستعمل ده، مش مستقره. بس الاحسن طبعا والافضل الجل، بصراحه ما بيسيبش اي رواسب وبينضف جدا وريحته حلوه جدا، وهوريكم المسحوق اللي انا بستعمله في اخر الفيديو، هقول لكم على نوعه. خلاص، هنا برضو الفلتر لازم اغسله كويس جدا. شايفين السواد اللي بيبقى موجود في الحتت دي؟ لو سبتيه اكتر من شهرين او 3 شهور هتلاقيه ثبت عليها ولزق، واستحاله تقدري تشيليه خالص، ما تعرفيش تشيليه حتى لو غسلتيه بايه. بعد كده باجي بقى على مكان الدرج ده، بجيب البخاخ بتاعي اللي فيه خل وميه وبرسيل جيل او اي سائل مواعين، وبنضف بيها كل الغساله، البادي بتاعها من بره ومن جوه، مكان الادراج ومن الدرج وكمان مكان الفلتر بتاعها. لكن من جوه الحله والحاجات دي هنشوف هنعمل فيها ايه دلوقتي. كده انا بنضف المكان الدرج بتاعي برضو. شايفين التكلسات والمكان وبواقي البودر المسحوق بيبقى عامل ازاي؟ فلازم يتمسح كويس جدا جدا، عشان الحاجات دي لما بتقعد زي ما قلت لكم بتلزق، وبيبقى صعب جدا ان انت تشيليها بعد كده، بتخلي المنظر طبعا مش حلو خالص. خلاص كده انا بخيت بالبخاخ بتاعي، وكده شكله بعد ما نضف. بمسك بقى بالبخاخ بتاعي برضو البادي بقى بتاع من بره كده بتاع الغساله، مش هيحصل له اي حاجه ما تخافيش.
ما تقوليش الزراير هيحصل لها ايه التاتش ولا اي حاجه، انا بعمل كده على طول ما بيحصلوش اي حاجه. بس بنضف بقى الحاجات دي كلها. بص الخل بيخليها تلمع كده، ولو فيها اي حاجه او بقع او اي حاجه بيتشيلها بسرعه جدا. خلاص كده بقى، يعني الحاجات دي كلها باجي بقى للجوان بتاع الغسالة. الجوان ده كل دورة غسيل لازم تشيل المية اللي جواه، لان المية دي بتتراكم بعد كل غسلة. شايفين بتعمل ازاي؟ المية دي بتتراكم بين الجوان كل غسلة وغسلة، فلو ما شلتهاش على طول بتعمل ريحة وحشة للغسيل. مهما تحطي له معطرات او حاجه برضو تلاقي فيه ريحه كمكمه كده، انت مش عارفه هي جايه منين، وتحتاري تقولي الغساله بتاعتي ما بتنضفش الغسيل او ما بتجيب. ما هو كل الحاجات دي هي اللي بتؤدي للنتائج الوحشه اللي احنا مش عايزينها. فالحاجات دي انا بعملها كل دوره غسيل. بعد ما بشيل الغسيل من الغساله بلمعها كويس جدا من جوه ومن بره، ومن المجرى بتاعتها او الباب والجوان ده كله، وبنشفه واسيبها مفتوحه حوالي نص ساعه، وبعد كده اقفلها واغطيها بالكفر بتاعها. ده كل مره لازم اعمل كده. لكن الدرج والجوان وده اسمه ايه، الفلتر لازم بيتعمل كل شهر. خلاص. برضو بنضفه، بديله بخايه كده بالبخاخ اللي معايا، وبنضفه كويس جدا، وبحط الفوطه دي من جوه خالص خالص خالص، وبلفها لفايه كده عشان تنضف وتنشف في نفس الوقت. هنا بقى الفلتر ده لازم لما تيجي تركبيه لازم تسمعي التكه بتاعته، عشان ما يعملش ميه اول ما تيجي تستعمليها تاني. لازم تقفليه تاكدي ان هو اتقفل كويس كده. بس بحط الدرج بتاعي مكانه. شايفين شكله بقى حلو ازاي؟ باجي بقى من بره للبادي بتاع الغساله برضو بنفس البخاخ بتاعي، وبلمعها. الفوطه طبعا اتغسلت مرتين عشان الهباب اللي كان فيها، وبمسح الجنبين بتوع الغساله من الناحيه دي ومن الناحيه دي. ولو إدارة القعدة برضو بنغسلها أو بنمسحها مسح كده من التراب اللي بيبقى عليها. خلاص. ده الجنب التاني بتاعها. طبعا الحاجة او اي اداة كهربائية عندنا كل ما بتهتم بيها كل ما بتعمر معاكي وبتقعد معاكي فترة اطول. هنا برضو شديت الغسالة من مكانها. طبعا عارفين مكانها بيبقى عامل ازاي، عشان تقيلة طبعا ما بتتعملش غير كل فترة. برضو كل شهر بعمل الحوار ده وامسحها من بره من جوه. نيجي بقى للنظافة الشهرية الاساسية اللي بتخلي الغسالة وريحة الغسيل حلوة جدا، ان انت بتعملي لها دورة الخل. طبعا اي حد بتاع شركة بيجي يركب لك غسالة بيقولك دورة الخل مهمة جدا. بتتعمل ازاي دورة الخل دي؟ انا بحط معاها بيكربونات الصوديوم. ماشي. شايفين بقى الفوران؟ ومعاها خل. بحطهم على بعض كده عشان الفوران ده كله ده بيخش بقى جوه الغساله، ولو اي تراكمات او اي اتساخات موجوده جوه في حتت انت مش طايلها بيدخل لها وبينضفها وبيخليها زي الفل، وبيخلي الستانلس بتاعها بيلمع وزي الفل. وريحه الغساله طبعا ما بتبقاش كريهه خالص، بتبقى زي الفل. خلاص. بشغلها كده زي ما انتوا شفتوا على اي برنامج انا عايزاه، مش شرط برنامج معين، بس بعلي درجه الحراره بخليها على 50 وبس على كده وبشغلها. وطبعا دورة الخل دي مش شرط خالص الغسالة الاوتوماتيك بس، ممكن تعمليها الهاف اوتوماتيك اللي هي الحلة بتاعتها مفتوحة من فوق. ممكن للغسالات العادية، لان دي اي حاجة مروحة او اي حاجة مروحة غسالة او اي حاجة بتنضفها جدا وبتخليها زي الفل. خلاص. ده بقى شكل الغسالة بتاعتي بعد ما نطفت وبقت زي الفل. فاضل بس الكفر بتاعها هينشف واحطه عليها وخلاص. على كده تبقى خلاص المهمة خلصت. هنا بقى بقول لكم ان شايفين بقى الميه بتاعتها هتبقى عامله فوم بقى شويه كده، كانك حاطه لها اريال. ده بواقي بقى الترسبات بتاعه المسحوق اللي انت كنت بتحطيه قبل كده، بينضفها خالص. ده المسحوق اللي انا بستعمله بقى. انا بستعمل اوكسي سواء باودر او جل، بس طبعا انا بحب الجل عشان بيخلي الدرج بتاع الغساله نضيف على طول. بس لكن اللي انا بلاقيه بجيبه، واللي بلاقي فيه توفير بجيبه. خلاص. بس كده الفيديو بتاعي يبقى خلص. لو عجبكم يا ريت تحطوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكوا كل جديد بقدمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.